بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. واش راكم صحاباتي؟ واش حوالكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا ملاح ويلقاكم هاد la vidéo في احسن الاحوال يا ربي. الحمد لله راني في نعمه. مرحبا بكم في قناتي ديليستاسيا، ومرحبا بكل وحده انضمت في القناة. نقول لك مرحبا بك، نورتي وشرفتي القناة. ان شاء الله حبيبتي تستفادي من قناتي، تدي منها افكار، تتعلمي منها بزاف حوايج، وتدعي لي معك دعوه خير. البنات ما تنساوش تدعموني ب abonner، فعلوا زر الاشتراك هكا باش يجيكم كامل جديد. وشكرا كامل على تعليقكم الايجابي وتحفيزكم الجيد وعلى كل كلمة طيبة خليتوهم لي. ربي يخليكم ليا يا الحبابات نتاعي. وانا اميراتي وين ديتكم ولا وين كانت الوجهة في هذا la vidéo؟ ديتكم معايا بلاصة عزيزه عليا بزاف اللي هي جامعه تاعي اللي كنت نقرا فيها، جامعه العربي بالمهيدي في ولايتي ام البواقي. فوت فيها البنات 5 سنين، 3 سنين تاع la licence وعامين تاع ماستر، يهبلوا ما شاء الله البنات. اول حاجة ولا الدافع اللي خلاني ما زلت نشتيها ونتفكر هذوك اليامات الزينة البنات، كنت قرايه، بمعنى كنت خباشه من les majors. ما شاء الله البنات كنت موفقة في ناحية القراية. وثاني حاجة البنات كنت في جماعة ولا في clan ما شاء الله. ما كثرتش اصحابات، mais نختصر لكم البنات اللي كنت معاهم كيما نفسي، بمعنى الخير اللي كانوا يحبوه لنفوسهم الحمد لله كانوا يشتيوني انا ثاني. كيما دخلت البنات في عرضي عفيف وشريف، كيما خرجت منه كيف كيف. ما قدمت لواحد ما دنيت لواحد. القدر كيما كان مع البنات، مع اللي يقراو معانا، مع الاساتذة تاعي، كيما دخلت نظيف كيما خرج نظيف، كيف كيف مع تاع الادارة. الحمد لله البنات هنا كي دخلت استرجعت واحد اليامات، واحد الذكريات حلوين. تلاقيت les profs تاعي دكاترة بشهود البنات. واحد الطفلة كانت معايا حلوة ما شاء الله، هي بعد تهبل. ربي يوفقك حبيبتي وربي ينجحك. قالوا لي اسيا وين غبتي وين رحتي؟ وحده قالت لي كيفاش ما شاركتيش في الدكتوراه، اني انا اللي درت les questions تاع الدكتوراه. قلت ان شاء الله ما كتبش ربي، ان شاء الله ربي يوفقني. البنات كانت عندي خدمة، طلعت الجامعة عندي بزاف البنات ما طلعتش، puisque انا ما ندورش بزاف، نروح غير سما الحاجة اللازمة اللي نروح لها. حبيباتي بعد ما كملت هذيك الخدمة اللي كانت عندي، directement la cité تعرفوها اللي في ولايتي ام بواقي ولا في الدوائر المجاورة والقريبه لينا. اول حاجة حبيباتي directement رحت صاحبت اختي، رحت عمر بارفان. اول مرة ندخل هذا البنات ما شاء الله. في واش عجبني؟ عنده مصداقية البنات. يقولك هذه بارفان لا ماشي مليحة ولا ناقصه la dose تاعها، ديري هذه. هذه الحاجة اللي خلاتني t'attirer في الحانوت. ماهوش هذاك l'essentiel البنات يكسب ولا l'essentiel اللي كيدي السلعة تاعو، لا لا، يقول لك هذيك لا، هذيك فاتت الاخر تاعها، هذيك ما ديريهاش. قليل اللي يقول لك وقليل اللي ينصحك. هنا البنات حبيت نبارطاجيها معكم واش عندهم، ولا اللي مهتمة ولا اللي ما تشريش الدور بزاف توصل تشري حاجة تنوض، ولا اللي حابة تشري الحوايج هذم surtout بنات تاع الجامعة تحتاجوهم كي تقراو، ننصحكم بالحانوت هذه. هذا وين بسم الله، ربي يكمل له وربي يسهل له. كما قلت لكم البنات عجبتني في المصداقية نتاعو. وتستيتو البنات في واحد البارفان اسمها Coco Vanille. على بالكم في واحد الفيديو حطيته في القناة نتاعي العطور اللي ديتها في جهازي، قلت لكم درتها من العلمه. البارفان البنات تاع Coco Vanille، كي قلت له اعطيني تراه نشوف البارفان اللي عندك، صدقوني نفس la dose تاع Coco Vanille اللي عندي. فهمتها باللي هذا ما يخدعش ما شاء الله البنات. انطلعوا البنات ديروا طلع عليه، بربي ما تندموش. حتى الاسعار تاعو معقولة، تحبي تشري من ثم القرعة، تحبي تجيبي من عندك، انت ومقدورك وانت واش تحبي وانت واختيارك. قال لي même حتى les parfums تاع شتا اللي قاعد exister ونسيت اساميهم البنات، مستحيل نتفكر. المهم حبيباتي بعد ما كملنا كانت الخرجه تاعي، اول مرة نخرج انا واختي اللي دات سنة الباك. خرجه ما شاء الله، خرجت مع صحاباتي، خرجت مع اختي الكبيرة، خرجت مع بنت خالتي، خرجت مع جارتي. سما البنات اول مرة نخرج انا واختي كي شغل هيك مستقلين على دارنا، انا وياها مع بعضانا. ما شاء الله البنات ما كانش قد اخت، كي لو كان يا لو كان واش تصاحبي بعدا ما كانش قد الاخت. فوتنا واحد النهار، واحد ال journée، حتى تقول يا بنتي كي مزوجه هيا نروحوا روحي ديري العشاء راجكه وراه عليك الحال. وانا البنات نحب غير ن profiter هذيك اللحظة مع اختي، نزيد نتقرب ليها، نزيد نوصيها تهلاي في روحك حبيبتي، دوكا راكي في الجامعة تخلي حتى وحده تضحك عليك، انا هي اختك، انا هي صاحبتك، انا صاحبك، انا كلش تاعك دركا. حبيبتي عجبتني la déco تاعهم باهيه، حابة نقعد نهز كتاب ونقرا، ماشي قاعدة. صحيتي الفحله. Non البنات قلشوني خلاص. صحيتي حبيبتي. الله يبارك البنات، عجبتني. عيطة حبيبي حبيبتي هذاك تاعك. انا كنت اختي. شوفوا البنات ديلا. هيا درك نبدا نتقهوى درك بعدا. على بالكم بلي انا قهوجيه، نحب دركا نشرب شوية قهوة. راني دشنتها سيحت البنات. حبيبتي بعد ما تغديت انا واختي نطلات فيا قلشتني، مشي نطلع الكبير في الصغير ولات العكس. ردتها لك حبيبتي ونخلفها لك. حبيبتي هذه الكافيتيريا وين جات exactement بحذا بانين اللي يبيع القش تاع الحوايج الرضع. البنات ماكله تاعهم ما شاء الله البنات في القمه، يعطيهم الصحة. وهنا حبيبتي بعد ما كملت روحت للدار directement vite vite على 5، بقيت مع المسيو كي شغل نتهرب منا بدا يبرد الحال. قلت ايا اسيا ديري الحمص. درتو اول حاجة على الوقت تاع البرد، وثاني حاجة واحد المتتبعه الوفيه ما شاء الله حوالها تفرجت الفيديو تاع قناتي من قبل كي درت الحمص ورنختو، قالت لي ماذا بك ان شاء الله كي تحبي طيب الحمص تاعك شاركينا في الطريقة تاعك. هنا اول حاجة حبيبتي واش نحتاجو كاول خطوة في les épices. واش درت؟ درت الكركم ما بغيتش نكثر، درت البنات الكمون، راس الحانوت تاع الحاجة البيضاء، والكزبر وفلفل الكحل والزنجبيل وشوية تاع الملح. انتي اذا عندك حبيبتي التوابل تاع الحاجة البيضاء زايدة اعلى تاعي ديري. وثاني حاجة بنات بطبيعة الحال الحم وسمو هذيك البصله مع الفلفل هذا اللي كان يجبد القلب. واش راح نقول لكم في النقطة هذه نتفاهموا، الحمص تاعنا راه presque طايب. في الكوكوط نتاعكم ديروا شوية بصله مع التوابل، شوية زيت، اذا عندك طرف دجاج ديري انتي واختياركم وانتم واش تاكلوا. انا ما درتش البنات هكاك وجا عسل، عندك طرف jambon ما تكثريش البنات، على بالكم بلي الحاجة البيضاء راهي تولي مالحة كي طيب وكي تختار. البنات في الكوكوط نتاعي حطيت البصله تقلات لي مع التوابل، ما حطيتش ثم الفلفل وشوية تاع الزيت. كي بدات تدخل فيها الطياب هذيك البصله زدت لها الحمص. Presque البنات خليتهم 10 دقائق ودرت فيه الماء، اسمها مرقت الماء وقفلت عليه للامانة 25 دقيقة. شوفوا البنات تاني هذا وين حليت عليه، شوف حتى القشرة تاعو ما تنحاتليش خلاص بزاف البنات. هنا قاعد نقول لكم حبيت نخليه يخثر خاطر كثرت انا الماء بالعاني، حبيت ويطيب تاع ما نحلش عليه ونعاود نقفل ونعاود نزيد له شوية الماء، قلت خلي نكثر الماء باش يطيب لي سوا سوا. شوفوا البنات حتى الزيت هذيك خرجت، شوفوا اللون تاعو جا ما شاء الله. هكا البنات نسمى نحب نحوس على la couleur تاع الحمص، تشهيني هذه la couleur. ان شاء الله حبيبتي هذا يكون الفيديو مفهوم في الطريقة تاعو، راهو ساهل البنات. شهيتكم في الجنة، تهلاو في رواحكم، خلوا لي تعليقكم هذاك المليح، راني نقرا لكم même حتى السلبي، كاين اللي نرد عليه، كاين اللي نضحك عليه، كاين اللي نفوتلو هكا، كاين اللي نحترم رايه كي يكون كيما نقولوا حنا commentaire مليح ويعجبني يزيد فيا في حاجة، mais هذوك التافهين راني نضحك ولا اي حاجة كيما هكا. البنات بلا ما نوصيكم خلوا لي commentaire شباب يكون كيفكم، تهلاو في رواحكم، تهلاو في خاوتكم، تهلاو في والديكم. في فيديو قادم ان شاء الله. مازالوا بزاف حوايج البنات حابة نشارك معكم، mais دعموني، هذا ما نحتاج منكم. هيا في امان الله.